بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والشمس وضحاها وضحاها والقمر والقمر إذا تلاها إذا تلاها والنهار والنهار إذا جلاها إذا جلاها والليل والليل إذا يغشاها إذا يغشاها والسماء والسماء وما بناها وما بناها والأرض والأرض وما طحاها وما طحاها ونفس ونفس وما سواها وما سواها فألهمها فألهمها فجورها فجورها وتقواها وتقواها قد أفلح قد أفلح من زكاها من زكاها وقد خاب وقد خاب من دساها من دساها كذبت ثمود كذبت ثمود بطغواها بطغواها إذ انبعث إذ انبعث أشقاها أشقاها فقال لهم رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله ناقة الله ناقة الله وسقياها وسقياها فكذبوه فكذبوه فعقروها فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف ولا يخاف عقباها عقباها